رحلتي ليه الخطاوي تقيلة، نحلم كتير لكن بقدرة قليلة، نمشي في طريقنا لأجل صورة جميلة، فنلاقي روحنا أسرى للبرواز، نبعد مسافة ثم نجري مسافة، وانتو في ألف وطن وألف خلافة، يا رحلتي خطوينا ليه خوافة، والحل أصبح يشبه الألغاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مصر في الستينات كان بيحصل للأسف إن أخ يتجسس على أخوه، وأب ممكن يبلغ في أولاده، وأم تدعي على أولادها، وده دمر عائلات كتير قوي للأسف. وللأسف السيناريو ده اتكرر واتكرر في بلاد كتير جدا كمان. عايزين نفهم بقى إزاي بيقدر الطاغية إنه يسيطر على عقول الناس لدرجة إن الواحد يبيع أقرب الناس إليه. سنة 1933 وصل أدولف هتلر لحكم ألمانيا، وظل في الحكم إلى عام 1945 لما انتحر بعد هزيمة ألمانيا في الحرب العالمية الثانية، واتدمرت طبعا بالكامل. هتلر ارتكب جرائم هائلة في حق الشعب الألماني نفسه. قام بمحرقة أو هولوكوست، قتل فيه بالغاز ملايين. هو قتل ملايين من شعبه ومن شعوب أخرى مجاورة، يهود وغجر وعجزة وأعضاء النقابات العمالية، ده من شعبه بس، غير كمان بقى من الروس والبيلاروس والبولنديين. العجيب في هتلر إنه ارتكب هذه الجرائم وهو يحظى بتأييد شعبي، يعني ملايين الألمان كانوا مؤيدين لقتل وسحق ملايين الألمان. السؤال بقى، كيف يستطيع الطاغية أن يفرق بين الناس بهذه الطريقة؟ كيف يقنع أي طاغية الأخ يتجسس على أخيه؟ كيف يقنع أي طاغية الأب يبلغ في أولاده؟ كيف يقنع أي طاغية الأم إنها تدعو على أولادها؟ هؤلاء اللي بيعملوا كده في العالم كله هم تلاميذ هتلر على فكرة. كيف يقنع أي طاغية الناس إنها تتخلى عن إنسانيتها ويشغلوا أغاني وموسيقى شماتة في جيرانهم اللي أولادهم مقتولين يوم الجنازة؟ كيف يستطيع الطاغية إنه يفرق بين الناس بهذه الطريقة؟ أول حاجة بإن هو يعلي شعور القومية جدا داخل كل إنسان، فيصبح وطنه أعز عليه من أي شيء في الدنيا، ثم يقنعه إن الحاكم هو الوطن، بالتالي أي خطر على الحاكم هو خطر على الوطن، ثم يقنعه إن أي معارضة للحاكم خطر على الحاكم، وبالتالي تصبح معارضة الحاكم خطر على الوطن. بالتالي تهون بقى أي علاقة في الدنيا، سواء علاقة صداقة أو زواج أو أبوة أو أمومة أو أخوة، إذا ما قورنت ببقاء الوطن. بما أن الحاكم يساوي الوطن، يبقى تهون أي علاقة في الدنيا إذا ما قورنت ببقاء الحاكم. هنا بقى يبيع الإنسان صاحبه ويبيع أخوه ويبيع ابنه أبوه وأمه من أجل الحاكم. كده فهمنا الخطة الجهنمية اللي بيقوم بيها الطاغية علشان يجعل حمايته مسؤولية ملايين من شعبه، ولو على حساب ملايين آخرين. النقطة الثانية هي الأدوات اللي بيستخدمها الطاغية. الطاغية بيستخدم 3 أدوات أساسية: 1 الإعلام، 2 التخويف بيحكم بالخوف، 3 اللعب بورقة الدين. بالنسبة للإعلام، لما فرعون قال في سورة غافر وقال فرعون ذروني أقتل موسى، هو مش كان بيستأذن، لا، ده هو بيقول للملأ أو البطانة بتاعته الإعلاميين بتوعه
جهزوا لي الرأي العام حتى يتقبل ما سأفعل ويتقبل قتل المعارضين. تقول لي هو الطاغية بيفرق معاه آراء الناس؟ طبعا بيفرق معاه. مفيش ظالم بيظلم لوحده، ما يقدرش، لابد يكون مدعوم بقوة عسكرية من جيش وشرطة وحاضنة شعبية مؤمنة بيه وبكل ما يفعل. يبقى الإعلام أداة. الأداة التانية التخويف. لو أنا اختفيت من المشهد هتحصل فوضى، داعش هتدخل تاخد نساؤكم من على سرايركم ويبيعوهم إماء، والوطن سيختفي وهتبقوا أوحش من سوريا والعراق. واسمع بقى سورة الأعراف وركز وشوف التدبر بيبقى ازاي. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ يريد أن يخرجكم من أرضكم، أي ستفقدوا الوطن وتصيروا لاجئين وتبقوا زي سوريا والعراق. فماذا تأمرون؟ وكأن القرار للشعب، مع أن القرار متاخد أصلا، لكن إيحاء للناس إن قرار طحن موسى هو قرار شعبي مش قرار سلطة ولا حاجة. الحاجة الخطيرة هنا هو مين اللي بيتكلم؟ مين اللي بيقول إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ ده مش فرعون، لا، ده الإعلام بتاع فرعون. لأن ربنا بيقول فقال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. دي الشلة اللي بيسمعها الناس كل ليلة على جميع القنوات، هم اللي بيوحوا للشعب إن الوطن في خطر إذا لم تسحق المعارضة اللي هي موسى، وهم اللي بيوحوا للشعب إن قرار طحن موسى وقتل موسى والمعارضين كلهم اللي مع موسى هو قرار شعبي، مش إن فرعون مقرر من زمان وقايل لهم ذروني أقتل موسى. الأداة الثالثة للطواغيت بعد الإعلام والتخويف بالفوضى هي اللعب بورقة الدين. ارجع تاني لسورة غافر، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. طيب علشان ما نسودهاش، هل هناك أمل بعد زوال الطاغية ترجع الناس تعيش مع بعض رغم كل الفرقة دي، رغم شماتة الجيران في بعض وكراهية الناس لبعض وطعن الناس لإخواتهم وأولادهم وأزواجهم وزوجاتهم في ظهورهم؟ الإجابة نعم، هناك طريقة يمكن بها رجوع الأمور طبيعية بل وأفضل مما كانت عليه من قبل. زي ما بدأنا الحلقة بألمانيا ننهيها بألمانيا. ألمانيا النهاردة بعد ما اتدمرت بالكامل في الحرب العالمية الثانية أصبحت رابع أقوى اقتصاد في العالم، والاقتصاد المتحكم في أوروبا، وشعبها وحد نفسه بعد ما كان أيام هتلر مقسوم لأنصار هتلر اللي بيقبلوا أي شيء مجنون بيقولوا هتلر، حتى قتل العجزة. ملايين الألمان وافقوا على وضع المشلولين والعجزة في أفران غاز وخنقهم. إزاي بقى الشعب استطاع أن هو يعيش مع بعض بعد زوال الطاغية؟ أول حاجة حصل حوار قومي كبير حددوا فيه مين اللي كان صح ومين اللي كان غلط. لم تترك الأمور سايحة. قادة الإجرام والإعلام الفرعوني تم إعدامهم، باقي الناس أعلنت عن خطأها وندمها. ثم اسمع بقى أهم نقطة، يتم تدريس الأطفال في المدارس في جميع المراحل كل يوم خطأ الآباء وما الذي كان يجب عليهم فعله، حتى وما يجب على الجيل الموجود حاليا فعله حتى لا يقعوا في هذا الخطأ مرة أخرى، حتى لا يتبعوا مجنون مثل هتلر. ثم تجديد النية يوميا على العمل على ألا تتكرر هذه المأساة مرة أخرى. كل يوم الأطفال في مدارس ألمانيا بيتعلموا إزاي ما يتكررش تاني هذه المأساة مرة أخرى. الشعب يعني يا جماعة، الشعب الذي يقع
في نفس الفخ مرتين يبقى شعب جاهل. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يلدغ مؤمن من جحر واحد مرتين. لذلك الشعب بقى اللي دخل نفس الفيلم مرتين في 45 سنة المفروض يكتفي، المفروض يتعلم من أخطائه. والسلام عليكم، واشوفكم بكرة في ذكرى جديدة وعبرة جديدة. ولو كنتوا بتتفرجوا على الانترنت ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، لان ده بينشر الفيديوهات بتاعتنا، وتشتركوا في القناة بالضغط على زر سبسكرايب. والسلام عليكم. خدنا سكك كتيرة فنمشي مع الدروب، وأحلامنا الكبيرة تتوه